مفيش اختلاف على ان المود اللي بتصحى بيه الصبح بيكون ليه الدور الرئيسي في تحديد ادائك ومزاجك لبقية اليوم. عشان كده هنقولك دلوقتي على 7 حاجات تقدر تعملها عشان تصحى وانت مبسوط وتبدأ يومك بحيوية ونشاط. خد من وقتك 10 دقايق بس قبل ما تنام عشان ترتب غرفتك وتخلي شكلها مريح للعين. خليك عارف ان دي اول حاجة هتفتح عينك عليها، لازم تخليها حلوة. حاول انك تثبت ميعاد نومك وميعاد صحيانك كل يوم، او على الاقل حافظ عليه لفترات طويلة، وده لسبب مهم وهو ان الساعة البيولوجية هيحصل لها اضطراب وهتبدأ تفرز هرمونات مش في ميعادها، فليه اللخبطة يعني؟ خد وقت كافي في انك تختار تون مناسب للالارم بتاعك، حبذا لو كان موسيقى هادية او صوت من اصوات الطبيعة. صدقني انت مش عايز تصحى على صوت درامز او الكتريك جيتار، حتى ولو كانت دي هي النغمات الشائعة، ما انت ما بتلاقيش حد بيضحك في وشك الصبح بسبب كده. ما تنامش بأي حال من الأحوال أقل من 7 ساعات، جسمك وعقلك مش هياخدوا راحتهم في الوقت أقل من ده. مش منطقي إنك تقضي يوم حلو وإنت مرهق وتعبان. اوعى أبدا تدوس على الزرار اللي اسمه سنوز أو غفوة، ده واحد من أكبر الأسباب اللي هتخليك تصحى مش مبسوط، هو إنك تحاول تنام 5 دقايق زيادة بعد ما عقلك يصحى. في الحقيقة ده هيرهقه خالص وهيفقده جزء كبير من تركيزه. أول حاجة تعملها أول ما تقوم من سريرك هي إنك تفتح شباك أوضتك وتخلي الشمس تدخل. علميا التعرض لأشعة الشمس هي حاجة ضرورية بعد انقطاع طويل عنها بسبب النوم في الضلمة، وده هيحفز هرمونات. افتح الشباك وخلاص. ما تنساش تشرب مية أول ما تصحى، لأن جسمك بيكون في حاجة ماسة ليها، ده هينشط ذهنك وهينعش الدورة الدموية وهيرطب بشرتك. مش بس كده، كمان هيحميك من أمراض كتير. كده انت جاهز ليوم جميل مليان حيوية ونشاط. صباح الخير. لو عجبك الفيديو اعمل سبسكرايب للقناة عشان تشوف فيديوهاتنا الجديدة، ولو عايزنا نكمل ساعدنا ننشر فيديوهاتنا واعمل لها شير على فيسبوك وجوجل بلس، وكمان تقدر تشوف فيديوهاتنا اللي فاتت كلها من هنا.